السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة للفيديو ديال اليوم هو الامتحان الوطني 2018 الدورة العادية. التمرين ديال دراسة الدالة. كيف ما كتلاحظوا التمرين فيه الجزء الأول والجزء الثاني. الجزء الأول عطاونا الدالة جي، قال لك تحقق أن جي دو زيرو كتساوي زيرو. بالنسبة لهنا غنحسبو، غنعوضو إكس بزيرو، إكس بوان دو زيرو ناقص زيرو أس اثنان ناقص ثلاثة في زيرو ناقص واحد. بالنسبة كيف ما كنعرفو أن إكس بوان ديال زيرو هو واحد، هنا غتعطينا زيرو ناقص واحد تساوي زيرو. إذا التحقق. السؤال الثاني، حدد إشارة جي مجال ناقص ما لا نهاية زيرو. أول حاجة غنحدو الجي، حدد الجي على المجال ناقص ما لا نهاية زيرو و زيرو بليس لانفيني. كيف ما كتلاحظوا أن الدالة جي هي دالة، عطاونا جدول التغيرات، هي دالة تزايدية. قطعا هنا نقدروا نديرو اف زيرو هي زيرو ياك، يعني كتلاحظوا أن من زيرو هنا هاد القيم سالبة، ومن زيرو هنا موجبة. حنا غنثبتوها. كيفاش غنبينو أن هاد القيم اللي كاينين هنا، أن الدالة جي موجبة في هاد المجال من زيرو بليس لانفيني، وسالبة في هاد الحيزات، لأن جي دو زيرو هو زيرو. زيرو هو الأعداد الموجبة والسالبة. مزيان. حنا كيف ما كتلاحظوا أن عطاونا كيف ما الهدف ديالنا من جدول التغير أن الدالة تزايدية. نبداو على بركة الله. لدينا نبداو في هذا المجال الأول، إكس كتنتمي للمجال ناقص ما لا نهاية صفر. يعني إكس إلا بغينا نكتبو هذا المجال على شكل تأطير نوضحو أكثر، هنا موال لانفيني، هنا زيرو، يعني القيم ديال إكس كاينين عطاونا مغلوق، يعني إكس أصغر من أو تساوي صفر. مزيان. هنا المشكل هو ملي غندخل الصورة هنا والصورة هنا. بما أن إلا دخلت الصورة، بغيت ندخل جي دو إكس و جي دو إكس، بالنسبة لنا مغيتقلبش الرمز إلا كانت موجبة، إلا كانت الدالة تزايدية، وغيتقلب الرمز إلا كانت الدالة تناقصية. هادشي كنت درتو في الامتحان الوطني كنظن 2017 شرحت لكم هادي. المهم بما أن جي دالة تزايدية على المجال اللي هو ناقص ما لا نهاية صفر، إذن ملي غندخل جي دو إكس هنا و جي دو صفر هنا مغيتقلبش الرمز، إلا كانت تناقصية كيتقلب الرمز. إذن كيف ما حسبنا أن جي دو صفر هي زيرو و جي دو إكس كتبقى كما هي، إذن ثبتنا أن الدالة إشارة ديال الدالة في هذا المجال سالبة. بالنسبة لإشارة جي دو إكس داخل المجال من صفر بليس لانفيني، أول حاجة كيف ما لاحظتو غنديرو التأطير. لدينا إكس كتنتمي، إلا كانت إكس كتنتمي لهاد المجال، يعني هاد القيم اللي كاين هنا، عفوا هنا إكس موجبة. نفس الشيء بما أن كيف ما كتلاحظو أن جدول التغيرات تزايدية من مو لانفيني زيرو، تزايدية من زيرو بليس لانفيني، دائما كتبقى الدالة تزايدية. وبما أن جي دالة تزايدية، إلا دخلت جي هنا و جي هنا مغيتقلبش الرمز. جي دالة تزايدية على المجال صفر بليس لانفيني، إذن جي دو زيرو غتبقى دائما صغر من جي دو إكس، لأن الدالة تزايدية، أي أن جي دو زيرو كيف ما حسبنا في السؤال الأول هي زيرو، و جي دو إكس تبقى. إذن ثبتنا بأن الدالة موجبة على هذا المجال وسالبة على هذا المجال. كيف ما كتلاحظوا طبقنا الخاصية ديال الدالة التزايدية. إلا كانت الدالة التزايدية دائما، إلا كانت أ صغر من بي، الصورة ديال أ تبقى دائما صغر من بي. كيفاش شرحت هادشي بالديتاي في الامتحان الوطني 2017 كنظن. بالنسبة غندوزو دابا للسؤال الثاني، الجزء الثاني. لتكن الدالة اف، عطاونا دالة جديدة سميتها اف، إكس أس اثنان ناقص إكس إكسبونسيون موان دوز إكس زائد إكس. أولا ألف، تحقق أن اف دو إكس إيغال إكس أس اثنان على إكسبونسيون دوز إكس ناقص إكس على إكسبون دوز إكس زائد إكس. غنتحققو بأن اف دو إكس كتكتب بهذا الشكل. غنطلقو من هنا. لدينا إكس أس اثنان ناقص إكس إكس موان دوز إكس زائد إكس.
ندير واحد التذكير إكس بون موان أ كتساوي واحد سيغ أ، إكس بون دو أ، ياك. ملي كيكون هاد الأس سالب كنهبطو الإكسبونسيال للمقام، إذا داكشي لي غنديرو هنايا إكس بون دو إكس موان إكس وان سور إكس بون دو إكس إكس. بالنسبة للإكسبونسيال نقدرو نشروه هنا، هي إكس بون دو إكس سيغ إكس بون إكس أس اثنان سي إكس بون سي هنا إكس بون دو إكس زائد إكس، هي لي عطاونا هنايا. ثم أبين أن النهاية ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني ديال إكس هي بليس لانفيني. عندنا هنا النهاية ديال الإكسبونسيال، غندير النهاية ديال الإكسبونسيال اللي ديال بليس لانفيني اللي عندنا في الدرس. هنا تذكير كتذكير الليميت ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني ديال إكسبونسيال دو إكس على إكس على بويسونس إن، إن عبارة عن عدد موجب مفيش الفاصلة، مفيهش عفوا ماشي سالب، هنا بليس لانفيني إن كينتمي للأعداد الصحيحة الطبيعية. وكاين عندنا النهاية أخرى ديال بليس لانفيني إكس ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني ديال إكسبونسيال دو إكس هي بليس لانفيني. إذا غنشوفو مادام أن عطاونا هذا اللي النهاية غنخدمو بهادي، مغنخدموش هادي اللي عطانا. لدينا نشوفو التطبيق ديال هذا الليميت ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني إف دو إكس، كيف ما قلت غنخدمو بهادي مغنخدموش بهاد الشكل ديال إف، هي الليميت ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني غنعوضو إف دو إكس بهادشي اللي قلنا تبتوه إكسبونسيال ديال إكس ناقص إكس على إكسبونسيال ديال إكس زائد إكس. إلا لاحظتو هادي هي المقلوب ديالها ياك، نقدرو نقادوه إكس دو بليس لانفيني نقدرو نديرو هي واحد على إكس بون دو إكس على إكس أس اثنان، مغيرنا حتى شي حاجة، ناقص نفس الشيء واحد على إكسبونسيال دو إكس هنا الكسر الكبير على إكس زائد إكس. هادي إلا قلبتيها غتلقاها هي حتى نفس الشيء. بالنسبة لهاد النهاية هي بليس لانفيني، وبالنسبة لهاد النهاية هي بليس لانفيني نفس الشيء. إذا غتعطيك واحد على زيرو على بليس لانفيني، بالنسبة هنا واحد على بليس لانفيني، بالنسبة هنا بليس لانفيني ياك. هنا غتعطينا صفر، هنا صفر، غتبقى هنا بليس لانفيني. إذا الليميت ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني ديال إف دو إكس هي بليس لانفيني. اللي معرف شنو درنا هنا، واحد على أ على بي تساوي واحد في بي سيغ أ، هي هادي. هنا غضرب في مقلوب وترجع لهادي، مفهوم؟ هادي علاش كتكتب على شكل مقلوب، كيفما لاحظنا أن النهاية ديال هادي بليس لانفيني والنهاية ديال بليس لانفيني، واحد على بليس لانفيني زيرو وواحد على بليس لانفيني زيرو، يعني هاد الطرف غيمشي غتبقى لنا بليس لانفيني، داكشي اللي طلبو منا هنايا. إذا حنا خدمنا بهادي لأن هادي شوية كومبليكي باش تلقى النهاية ديالها، داكشي علاش عطاونا هادي باش تساعدونا. باء بين أن قالك أحسب ليميت ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني إف دو إكس ناقص إكس، ياك غنحسبوها. لدينا ليميت دائما غنخدمو بهداك الإثبات اللي قالو لينا، مغنخدموش إف دو إكس اللي عندنا في التمرين بليس لانفيني، كيف ما قلت لكم إف دو إكس غنعوضوها بهاد الإثبات اللي قالو لنا، حتى غتجينا شوية ساهلة في الحساب. إذا هي إكس أس اثنان سيغ إكسبونسيال دو إكس موان إكس سيغ إكسبونسيال دو إكس زائد إكس وناقص هاد إكس اللي عطاونا، يعني غنشطبو هاد الطرف مع الطرف. كيف ما خرجنا مقبيلة لقينا هادي هي زيرو، وبالنسبة لهادي هي زيرو، كيف ما تبتنا هنا زيرو، هي هادي زيرو زيرو، يعني غتبقى لينا زيرو. ثم استنتج أن المنحنى سي إف يقبل مقارب دي معادلته، يعني استنتاج من هادشي اللي عندنا سابق، معادلته إكس كتساوي إكغيك كتساوي إكس مقارب معادلة إكس بجوار بليس لانفيني. عندنا واحد الخاصية في الدرس نكتب نديرو تذكير ديال الخاصية، الليميت ديال إكس طون فيغ بليس لانفيني إف دو إكس ناقص إكغيك تساوي صفر، هنا سوا بليس لانفيني ولا موان على حساب هاد بجوار، هنا تقدر تكون هنا موان لانفيني تقدر تكون
تقدر تكون هنا بليس لانفيني، تقدر تكون هنا موان لانفيني. إلا كانت هنا بليس لانفيني غنقولو جي مور بليس لانفيني، كانت موان لانفيني نقولو جي موان لانفيني. مزيان. المهم الهدف ديالنا اف دو اكس ناقص واحد المعادلة ايكال زيرو. إلا عطاتنا زيرو غنقولو فإن إكراك المستقيم المستقيم الذي معادلته إكراك مقارب للمنحنى سي اف بجوار بليس لانفيني. هذه قاعدة في الدرس. حنا نرجعو هادشي عندنا لدينا ليميت ديال اكس طونفير بليس لانفيني ديال اف دو اكس ناقص اكس. شحال لقيناها؟ اف دو اكس ناقص لقيناها زيرو ياك. إذن المستقيم الذي معادلته إكراك، اش لاحظوا أن إكراك كتساوي إكس، هما سميوه دي. المستقيم الذي معادلته مستقيم دي الذي معادلته إكراك كتساوي إكس مقارب للمنحنى سي اف بجوار بليس لانفيني. مزيان. إذن هذه خاصية في الدرس كنستعملوها مباشرة. بالنسبة لجيم، جيم تحقق أن اف دو اكس تساوي اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونسيال دو اكس سور اكسبون دو اكس. مزيان. لدينا اف دو اكس تساوي، غنحاولو نوحدو المقام هنا، اكس أس 2 ناقص اكسبونسيال دو اكس سور اكس على اكسبونسيال دو اكس زائد اكس. هنا غنوحدو المقام، مقام موحد كاين هنا واحد، مقام موحد هو اكسبونسيال. يعني شنو ناقص؟ هذه هي الاكسبونسيال. اكس أس 2 اكس زائد اكس اكسبونسيال دو اكس اف دو اكس. التحقق ديالنا إذن هذه هي هذه نفسها. ثم احسب ليميت ديال اكس طونفير موان لانفيني اف دو اكس. يعني هنا في النهاية غنخدمو بهذه اللي طلبو منا. لدينا ندير تذكير ديال النهايات ديال موان لانفيني. ليميت ديال اكس طونفير موان لانفيني اكسبونسيال دو اكس هي صفر بلس الليميت ديال اكس ديال موان لانفيني اكس تقدر هنا تكون على بوسونس ان اكسبونسيال دو اكس شحال كتساوي؟ هي صفر. هادشي بجوار موان لانفيني. نديرو التطبيق. لدينا الليميت ديال اكس طونفير موان لانفيني اف دو اكس. غنخدمو بهادي اللي عطاونا تساوي الليميت موان لانفيني ديال، غنعملو باكسبونسيال هنا اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبون دو اكس ياك. اكسبون غنحسبو هاد النهاية بوحدها، نحسبو هاد النهاية بوحدها وهاد النهاية، نحسب كل وحدة بوحدها. ليميت ديال اكس ديال موان لانفيني ان سور اكسبونسيال دو اكس هي واحد على صفر بلس هي بلس لانفيني ياك. اللي بالنسبة لهنا عبارة عن حدودية، غنشوفو أكبر حد ديال اكس أس 2 ناقص اكس. بالنسبة لأكبر حد ملي كتكون عندنا حدودية كنشوف أكبر حد هي بلس لانفيني، أكبر حد هو اكس أس 2. الليميت ديال اكس ديال موان لانفيني اكس على بوسونس اكس بالنسبة لهنا ان كتساوي واحد ياك، هي باش نعوضها بزيرو. إذا غنعوضو هادي عطاتنا بلس لانفيني، بالنسبة لهذا عطاتنا بلس لانفيني، بالنسبة لهنا زائد صفر. إذا النتيجة هي بلس لانفيني. هادي كتسمى فروع نانية. ملي كتعطينا ليميت ديال موان لانفيني كتعطينا لانفيني، كنزيدو نكملو اشنو كنحسبو. غنشوفو السؤال الآخر اشنو طلبو منا. دال بين أن ليميت ديال اكس ديال موان لانفيني اف دو اكس سور اكس هي موان لانفيني. الليميت ديال اكس ديال موان لانفيني اف دو اكس على اكس تساوي، غنعوضو اكسبونسيال اف دو اكس بالقيمة اللي عطاونا اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونسيال دو اكس سور اكسبونسيال دو اكس. إلا قسمنا على اكس غادي يضرب هنا. نقدرو نختازلو باكس اكس هي ليميت ديال اكس طونفير موان لانفيني، نختازلو باكس وباكس العام من الفوق غتمشي. إذا هي واحد سيغ اكسبونسيال دو اكس اكس ناقص واحد زائد اكسبون دو اكس. بالنسبة لشنو غتعطينا؟ غتعطينا بليس لانفيني ياك، واحد على زيرو بليس. بالنسبة لهنا موان لانفيني، وبالنسبة لهنا ناقص واحد زائد زيرو. بليس في بليس اشنو غتعطينا؟ موان لانفيني. إذا
الليميت ديال اف بالنسبة لهادي فرع شال جيمي إلا راجعتو الفروع اللانهائية ملي كتخرج لينا لانفيني كنقول إذن سي اف يقبل فرعا شل جيميا اتجاهه محور الأراتيب بجوار موان لانفيني. هذيك فرع ملي كتخرج لك النهاية اف دو اكس سور اكس هي موان لانفيني كنقولها فرع شال جيمي اتجاهه. شكرا على المتابعة. إلا زدت شوية الفيديو ما يتقبلش. شكرا.